خاطر عندها جماعة يكوروا، وهنا نرجع لتحليل تونس سريع، يكوروا في بايرن ميونخ، في تشيلسي، وزوز في سيفيا، والاخر في وست هام. المغرب عندها زياش، تشيلسي، مزراوي، بايرن ميونخ. لحظة قيس، مزراوي بايرن ميونخ، زوز يصنعوا في ربيع اشبيليا بقيمة نصيري وبونو. وشاهدت ماذا فعل نصيري في الهدف الثاني في الماتش الاخر، هدف à la فان باستن، يعني هدف نتاع رود جوليت في اوج عطاء جوليت. وبالتالي المغرب بجماعة بايرن، تشيلسي، ال PSG، حكيمي، وزوز سيفيا، ويست هام. وكيفاش تحب تقرر روحك انت بالكتيبه اللي عندك، اللي عندنا فيها نقاط مضيئة لكن ما عندناش جوارات؟ ونرجع لك سي نزار، يلعبوا في بايرن، تشيلسي، PSG، ويلعبوا في مباريات بالمستوى العالي وفي معدل 60 ماتش في العام، و Boxing Days في انجلترا، ثلاثة مسابقات في اسبوع. وبالتالي نوع من الحفاظ على التواضع والابتعاد عن جلد الذات ديما في علاقة مع المنتخب التونسي ونخدموا. وهذا هو، يعني المغرب ترشح لانه لديه الامكانيات، والربط جاء يعني ربط طبيعي مع الحصيلة الافريقية او العربيه.